كيفكم يا جواكر؟ بأرض خواتكم طمنوني عنكم، وبأرض خوات أخت رفيقي سامي أحمد طمنوني عنكم، كيفكم تمام؟ ما تمام؟ اكتبوا لي بطريقة إذا تمام. شامي من نجاح لنجاح لسوسن لما حسين، ما شاء الله عليه والله مبدع عن جد، والله ما شاء الله صار وصل للقمة عن جد. ومع ذلك الشامي لسه له حاقدين، قديش وصل للنجاح هو في القمة لسه له حاقدين. طب ليش له حاقدين؟ بكل بساطة قد ما كنت شخص ناجح وكنت منيح ومحسن للناس واخلاق ومؤدب وكذا، رح يتم لك حاقدين وناس غيرانة منك اكيد. يعني ما فينا وينك نشك بالامر يعني اكيد. شفت لك الكلمات، لو هزني الدمع يا عين يحرمني نظر الله. والله حلو، والله بدون مجاملة قسما بالله حلو، كلمات حلوة، وهيك في عنده خامة حلوة يا أخي. هد نشتري البعت نفسي الغدر فيه. ايه الو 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 شوف مين صو خلص حلو يا اخي والله حلو، والله هيك حلو اخي. بكره بنسمع الغنية كم مرة رح نعرف شو عم يحكي وبنشرح لحالنا وبنفهم لحالنا. الشامي صرح انه هاي الغنية من كلماته، ليكو والله اذا من كلماته فعن جد هو over مبدع، over مبدع عن جد والله. اذا من كلماته هو كاتب الكلمات، لان هو عم يجيب القافية على القافية بالقافية بالقافية بالقوافي، عم يجمع قوافي عم يطلع عنده قافية وغنية كثير محترمة عن جد والله، والله مو مجاملة. واي شيء رح شوفه انا بالفيديو مو مزبوط او هي والله غير احكي عنه. ليكو الدنيا رمضان، يعني بده يطلع مسلسل برمضان، يعني نحن صايمين وكذا وما في مي سخنة وما في ما بدناش من بعد اذنكم، ما بدناش هيك مقاطع مغرية بلاها. يعني قلت لكم انا والله اي شيء بدي اشوفه غلط بدي احكي عنه. هلا ما في بالغنية ما في شيء، بس بالمسلسل يا اخي يعني بدكم تحطوا لنا مقاطع مخلة بالاداب، والله ما بعرف، انا معروف عني اخلاق وادب واحترام ونزاهه والله لا هذا صدق. ما تكتب ما تكتب. هلا مثل ما طالع بالمسلسل انه كانه في بين كاريس بشار وتيم حسن حب، بحبوا بعض، بس كانه كمان بده يموت، بده يموت تيم حسن، يعني بطل المسلسل. ما بدناش هيك، ما بدناش تسوينا اياها مثل مسلسل باب الحارة، هذا بيموت هذا بيرجعوا بيعيشوا، هذا بيعيش هذا بيموتوا، لا هيك ما بصير. ابو عصام موتوه ورجعوا عيشوه، مدري مين عاش مدري، ما بدناش باب الحارة، ما بدناش لا بكره تميتوه وترجعوا تعيشوه، ما بدناش. كل شو نحن عم نلعب اتاري؟ بيوم تبلعنا من الارض وبيوم تبلعنا من التراب، هيك انا فهمت، انا هيك حفظتها، خلص متعلق علي، خلص انا هيك حفظتها اخي، انا هيك بدي اقولها. عظم القصر ما ينسي منك التراب، شو؟ اخ انا هيك حفظتها، هيك غلط حفظتها انا هيك والله، بس كان شو بدك فيني؟ انا هيك حفظتها اخي، هيك بدي اقولها، انا هيك حفظتها، انا هيك حاببها، انا هيك ما تغيرليش اياها، انا هيك خلص. الا للشامي، دق لي للشامي، دق لي للشامي، قل له غير الكلمات الغنية، ومثل عم بيقول لك الجوكر غنيها، جوكر فيك نجس. مسدسات وحية ويسعد الله وسلاح وذخيرة وموت وقتل، والله باين مسلسل شيء حلو يا اخي. مشاركين فيه عمالقة قطع الوسط، عندك منى واصف ما شاء الله عليها، ليالي الصالحية بتقول له لابنها شو اسمه المخرج والله بغضب عليك اذا بتحكي ابن عمك عمر، وما شاء الله عندك يا وينك مدري وين كمان بالمسلسل اللي هي كمان بتقول له لجبل والله الله يغضب عليك اذا بتحكي مدري مين وهنيك مدري شو، والله ما شاء الله. عندك سامية الجزائري ما شاء الله ليش كبرانة ما شاء الله عليها يا زلمة، الله يمدها بطولة العمر، والله ما فينا نحكي غير هيك ما شاء الله، لان هي كثير ما شاء الله. خلص يا اخي ما عرفت احكي يعني. سعيد الله مصاري منشورة يا زلمة، نحن بننشر كلاسين يا زلمة على الحبل، هنا بينشروا مصاري، شو شو. اخي تيسير ادريس اخي بتحسه شلون بدي اقول لك ايقونة شر اخي، شرير ما شاء الله، مع انه هو مبدع اخي ممثل ناجح ما شاء الله عليه وتمثيله حلو، انا بحب تمثيله، بس تحسه ايقونة شر، بيشبه شرشبيل يا زلمة. كاريسو كاريس بشار والله حاطه مصاري بالغساله بتغسلهم يا زلمة، فكرتهم كلاسين يا زلمة، بتغسل فيهم يا زلمة، بتبعتي لنا شوي والله عيب عليك، عم تغسل المصاري يا زلمة، هدول مش كلاسين هدول مصاري بينهروا بالمي يعني بينتزعوا. القصة كلها مصاري وشناتي مصاري وغسيل مصاري ونشر مصاري، شو يسعد الله والله وينك في عملة، والله نروح نشارك بالمسلسل كمان، بشتغل كومبارس انا دوبلير بشتغل والله اي شيء، شغلوني ويسعطوني مصاري. وكما صرح الشامي، بيقول لك الشامي انه هي اكثر غنية مختلفة بين اغاني الثانيين. ما شاء الله استمر اخي، والله ما شاء الله عليك استمر، مختلفة في شيء حلو. كيف كنت علاج صرتي جرح، ما بدي الناس يرموني بجرح. والله والله معلم، والله فنان، واللي كاتب الاغنية اللي عم بيقدم الاغنية واللي عم يغني والمسلسل، والله شيء حلو، والله شيء حلو. وبنختم يا شباب سلامات يا جواكر حبايب قلبي.